عليكم. كيما شفتوا في العنوان تاع الفيديو غادي نشرحوا اليوم كيفاش دير ريزرفاسيون ديال الهوستل ولا لوتيل زائد ريزرفاسيون ديال الطياره فابور. وغادي يكونوا هادوما لي دوكيومون اللي غادي دير في الدوسي ديالك نهار تبغي تدفع ان شاء الله الفيزا، سواء يعني فرنسا اسبانيا لاي دوله من دول شينغن. اوكي. هاد الطريقه هادي اللي كنستعملها انا شخصيا واللي حصلت بها على جوج تاع الفيزات. يعني طريقه مضمونه بزاف، ويكفي يكون الوثائق الاخرين اللي عندك يكونوا صحاح، فما عندك مناش تخاف. هاد الوثائق ديال الريزرفاسيون تاع الطياره والريزرفاسيون تاع الوطيل غادي يعاونوك بزاف باش تحصل على الفيزا ان شاء الله. اوكي. دونك اول طريقه غادي نبداو بالريزرفاسيون ديال الطياره اللي كنستعمل كيف قلت لكم شخصيا، فنبداو على بركه الله. اول حاجه كنديرو كنمشيو للسيت ديال لاروم. اوكي، كنلقاوه هنا. داكوغ. كنديرو خاصك تختار ضروري الدوله اللي انت فيها. حنا غنديرو المغرب. اوكي، ضروري تسال حيت الا درتي دوله اخرى كيعطيك العروض من على حسب ديك الدوله وكذلك طرق الدفع. حنا بما اننا في المغرب غنديرو ماروك. هنا كيما كتلاحظوا تزادنا واحد بانوا لنا هنايا لي مود دو بايمون. كاين خلاص بالدرهم، يعني كتستعمل لا كارت ماروكين، اون كارت ماروكين اي بنك اون لين، يعني كتستعمل كارت بنكير ولكن لوكال، يعني ناسيونال ماشي انترناسيونال. وكاينه الطريقه الثانيه بايمون اون دوفيز، وهادي كتخلص مثلا بالعمله، كتخلص بالاورو ولا بالدولار ولا بعمله من العملات، وكتستعمل هنا اون كارت انترناسيونال. باغ كونطخ اللي كتهمنا حنايا هي بايمون اون اسبيس، شي وفاكاش. بمعنى كيعطيك واحد المده ديال 48 ساعه فين تقدر تخلص هاد البيي اللي غدير لها لا ريزيرفاسيون. بطبيعة الحال حنا ما غاديش نخلصو لا ريزيرفاسيون، حنا غادي نشدو ديك الورقة اللي غادي نامبريميو وغادي نجوانيوها في الدوسي ديال الفيزا. اوكي، ومقبولة 1000%، ماشي حتى 100%، 1000%. وهي اللي كنستعمل شخصيا وقبضت بها جوج تاع الفيزات، وهي نفس اللي كيديرو الوكالات على الأسفار وبعض المكاتب. دونك غادي تشوفو الطريقة كيفاش كندير. كنختار مثلا الي سامبل باغ اكزومبل، نديرو الي روتور. اوكي، نديرو مثلا بيمشي من الدار البيضاء لمدريد باراخا، باراخا ولا باراخا. اوكي، نختار اون دات الياتوار، مثلا بغيت نرجع لنهار 28. اوكي، الي او روتور ونكوشيو بايمون اون اسبيس، نديرو ريشيرش. هنايا كتختار باغ اكزومبل هنايا النوع ديال الفلايت، واش بغيتي كلاسيك ولا ايكو فليكس، المهم هادو دي سيرفيس. انا غنختار ارخص وحده مثلا هي هادي، وفي الروتور غنختار حتى ارخص وحده هي هادي، في لدات الفلانية هاي. كاين بزاف تاع الاوقات. انا اختاريت مثلا هادي، اختاريتها عشوائيا. اوكي، غادي نجي وندير كونتينيو. دابا غادي نجي ندير مثلا تيست واسمي. اوكي، تختار هنايا لا سيفيليتي ديالك، راجل مسيو ولا مدام ولا يمكن شي حالة أخرى. ندير هنا مثلا الإيميل ديالنا. هذا فقط مثال، ولا ندير شي إيميل واحد آخر. ندير مثلا
30 2013. اوكي، خلي الرقم التليفون ماشي مشكل. Je souhaite que les informations personnelles soient mémorisées pour les prochaines visites. داكوغ، هادي كتخشي لي بيت المعلومات ديالك كيبقى مسجلين هنايا. إلا كنتي شي خطرة أخرى باقي بغيتي دير ريزرفاسيون، دونك الثمن هو هذا ألي روتور هذا بحال يتقام علينا من كازا لمدريد باراخاص ومن مدريد باراخاص لكازابلانكا. اوكي، غنديرو كونتينيو. كتجي هنا كتختار لو ستيك ديالك كنقوم مثلا واحد 1994. هذا مثال صافي. هنايا إلا بغيتي تختار السياج ديالك هنا غراتويتمون، مثلا نختارو اكزومبل صافي. Le plan de cabine n'est pas disponible pour ce moment, pour ce vol, pour l'une des raisons suivantes: certaines places de réservation ne sont pas éligibles pour ce. ماشي مشكل نديرو بحال إلا هاد المرحلة درناها. اوكي، نورمالمون كيطلع لك واحد كيطلع لك الكراسي اللي كاينه في الطياره، كتعزل انت الكرسي اللي عجبك في البلاصه اللي بيتي وصافي. هنا كتبان لك غراتويتمون، يعني راه ما غادي تخلص والو. الا عندك شي باقا سوبليمونتير زايد، مثلا شي باليزا كبيره مثلا فيها 20 ولا 30 كيلو بغيتي تخلص عليها كديرها هنايا. هنا الا بغيتي شي غوبا هادشي ما عندنا ما نديرو به. هنا اللي كيهمنا هو هذا، نديرو كونتينيو. هنايا لي مود دو بايمون خاصك خاصك ضروري دير بايمون اون اسبيس. ها هما كيعطيوك 48 ساعة من عندك مثلا من اليوم اللي هو le paiement doit être effectué d'ici le vendredi. D'ici le vendredi, si le paiement n'est pas effectué. المهم كتعطيك 48 ساعة. اوكي، si le paiement complet n'est pas effectué d'ici la date d'expiration, votre réservation sera annulée. يعني إلا نتايا ما خلصتيش قبل هاد المدة هادي اللي عاطينك هنايا، البي كتمشي في حياتها صافي، كتبيرينا كتبقى صالح. بحال عندنا خارجين ندفعوها في الدوسي وصافي. انايا باردون، انا الطريقه اللي كندير هي كن الليله اللي غندفع مثلا اللي عندي الرونديفو باش ندفع الوراق، مع الصباح بكري كندير الريزرفاسيون باش نعطيهم الريزرفاسيون 48 ساعه باش توصل ليا في داك النهار. بطبيعة الحال ما كيبدل هادشي والو، ولكن انا كنفضل ندير هاد المسألة هادي باش الريزرفاسيون تكون عند توصل القنصلية في داك النهار اللي باقي موافقتش فيه هادي، باش ميعرفوش واش انايا خلصت ولا ما خلصتش. المهم درتي ولا ما درتيهاش راه ما كتبدل والو. انا هادي الطريقة ديالي صافي. كنجيو هنا جاكسبت اي باي. صلاة على النبي، هادشي اللي كاين ريزرفاسيون اون اتونت. مبروك عليك، ها هي ريزرفاسيون درتيها. هاهما تيقولك سات باج دو كونفيرماسيون بوتيتر امبريمي. اوكي، يا اما غتامبريمي من هنا اللي عندك لامبريمون، يا اما غادي تجي فين غادي تجي سيدي، يا اما تونفويي باغ كوري الكترونيك مثلا تصيفطها للبوط ايميل ديالك. انا غادي ندير مثلا هادي. اوكي، غنجي غادي اونجستريها. هادي هي الريزرفاسيون ديالك. غادي دير لها طق، نمشي للبيرو. فوالا ها هي. دونك هادشي اللي كاين. هادي غادي تامبريميها وغادي ديرها في الدوسي ديالك. سي بون، فيها كاع لي زانفورماسيون ديالك، لا دات وكلشي. الوغ كيف ما شفتوا
ريزرفاسيون سهله مهله ما فيها حتى شي مشكل. دونك بزربه كنتيريو الفيشي بي دي اف كنصيفطو في البوط ايميل ديالنا، ولا كنديرو في كلي اس بي ونمشيو نامبريميو في شي بلاصه، ولا عندك لامبريمونط في الدار امبريمي ديجا ديريكتومون من السيت امبريمي. اوكي، دونك هذاك فاش تامبريمي هو اللي غادي دير في الدوسي ديالك. اوكي، هذاك بالضبط دوك لي فيشي دوك لي دو باج اللي كيبانوا لكم اللي فيهم لي زانفورماسيون ديالكم، هذاك هو اللي غادي دير معاك في الدوسي ديال الفيزا. اوكي، دابا ننتقلوا للريزرفاسيون ديال الهوستل اولا لوتيل. خليكم معايا. الوغ دابا غادي ندوزو للمرحلة الأخرى اللي هي لا ريزيرفاسيون ديال لوطيل ولا الهوستل. اوكي، كنمشيو لجوجل ونديرو بوكين. فوالا، غادي ندخلو لهنا في السيت booking.com. داكوغ، مثلا أنا بغيت نمشي لمدريد باغ إكزومبل، غادي نجي نكتب، غادي نجي هنا غادي ندير مدريد. غالبا كنشوفو هاد البلاصة اللي كتكون شعبية، الناس كيقلبو عليها كيمشيو ليها بزاف، هي بوبيلار. كندخل هنايا كنعزل التاريخ اللي باغي انايا ندير في الدومون تاع الفيزا، هو التاريخ اللي درت في الريزرفاسيون. مثلا انا غنديرو الياتوارمون من هنايا 28. هنا كتعزل شحال من شومبر بغيتي، شحال نتوما كاين الناس، واش الا كنتي بواحد دير بواحد، وعزل شومبر وحده. سي بون، كتجي هنايا وغنشيرش وغنشيرشي. واحد المعلومة مهمة، ضروري باش دير ريزرفاسيون غادي خصك اون كارت بونكير انترناسيونال اللي يمكن لك ديرها في بزاف تاع الشركات، بزاف ديال الابناك المغربيه اللي منهم سي ار اس جي ام بي الشركه العامه يعني، تجاري وفا بنك، وزيدو يعني بزاف باري المغرب تما عندهم. يعني انت غادي تعزل المخير بالنسبه لك اولا البنك اللي انت ديجا داير، وغتطلب لهم اون كارت انترناسيونال، غادي تحتاجها فقط في الريزرفاسيون. ما غاديش يقطعوا لك والو. باش ما يقطعوا لك والو غنشوفوا حنايا كيفاش نقلبوا على الهوستل اللي ما غادي يقطع لك والو، حتى وكتمشي انت تماك عندهم وتخلص يعني اسبيس، فلوس كاش. كنجي اسيدي لهنايا كنعزل، هذا هو الطريقه باش كنقلب على الهوستل. كنجي لهنايا كنقلب على اللي على حسب البيدجي ديال من صفر ل 50 اورو ماكسيموم الليله ولا النهار. هما كيطلعوا. ثانيا كنجي كنقلب على با دو بري بايمون، يعني بلا ما نخلص دابا، يعني تو كنمشي عندهم انا نخلص. هاهي با دو بري بايمون، اللي داير بالانجليزيه راه غادي يكتبوا ليه نو بري بايمنت نيدد ولا نو بري بايمنت. انولاسيون غراتويت، يعني الا نتايا مثلا ما بقيتيش بديت ريزيرفي بديت انولي تديرها تخشيها. انا غادي ندير غير با دو بري بايمنت. هما طلعوا لنا كاع اللي هاستو. اوكي، دونك نشوفوا احسن واحد يعني بالنسبه لهاد شحال درنا من نهار، من 25 ل 28، يعني 3 نويت بشحال تقاموا علينا. بحال دابا هذا حنا كنشوفوا الا بغينا نهزلو كنشوفوا ضروري هاد البلاصه هادي اللي كتعطينا الريتينغ، الترتيب، التقييم ديال الهوستل اولا لوطيل، من حيث يعني الاراء ديال الناس اللي ديجا مشاو ليه، باش ما كان هذا قريب ل10 باش ما تيكون مزيان. دونك كتبقى تقلب كتشوف على حسب الثمن اين هو اللي مزيان. بحال مثلا ارخص واحد احسن واحد قال لي هو فين؟ مم. صراحة كلهم مزيانين. كنت انا مثلا نزل هذا حيت مزيان هذا 913 اورو، جات تقريبا شحال، نرى ايام في مارس 113 قسمنا على 3 جات 37 اورو تقريبا الليلة. هذا مثلا
95 قسمنا على 3 جات 31. نديرو مثلا خدينا هذا جينيراتور مادريد، كنكليكيو على هنايا، اوكي، فوار ديسپونيبيليتي، غادي نجيو نهبطو لتحت، كنشوفو هنا هو هنايا لو تيب ديبيرجمون، الانواع ديال الغرف اولا الخدمات اللي كيوفر هاد الهوستل. الا بغينا مثلا واحد ناموسيه فواحد الدورطوار هو اللي كيكون فيه دوك الناموسيه بحال ديال الحبس، واحد فوق واحد، ها هما مصورين هنايا ناموسيه فوق ناموسيه، دونك هذا هو الدورطوار. الا بغيتي دورطوار ميكست يعني مخلط فيه دراري ودريات وفيه 8 الناموسيات، كتختارو هنايا كدير مثلا بغيت ناموسيه وحده. اشنو كاين في هاد الدورطوار فيه كليماتيزور وفيه صال دو بان بريفي، يعني دوش وطواليت كاين وسط من الدورطوار، كاين الويفي، لانسونوريزاسيون يعني ما كاينش الصداع ما كيدخلش لداخل، يعني السقير يعني ما غاديش ما كاينش داك النويز يعني لداخل، الدوش طواليت الشوفاج، المهم هادشي كلشي فيه، شومبر اونتي اليرجي للناس اللي عندهم مشكل في الحساسية، ni étage supérieur accessible par ascenseur. دونك ليطاجات اللي فيه يمكن لك دوز ليهم بسانسور بابي تواليت المهم. هادو هما لي زوطخ تيب، مثلا كاين الشومبر فاميليا كتعزل إلا كنتو مع عائلة مثلا اي انسي دو سويت. دونك حنا عندنا غرض بهذا كنديرو جو ريزيرف، كنختارو مثلا لولي اللي بغينا جو ريزيرف. vous avez voyagé pour le travail. Vous, vous avez, non, après la bourre, madame de vous voyagez pour le travail? Non. كدير ناسيفيتي مسيو سمية 30 الادرس ايميل اللي غادي توصلك فيه كونفيرماسيون. بور كي ريزيرفيو مثلا واش انت هو الا كنت تبي تريزيرفي راسك جو سوي لو كليون برينسيبال، سينو كنتي تريزيرفي شي واحد اخر كدير جو ريزيرف بوان اوتر كليون، صافي كدير السمية ديالك السمية الكمية. ابخي كتجي كدير بروشين ايتاب، نديرو مثلا voici test، اوكي voici test تيري بور لو تيست، صافي عندك شي ملاحظة تكتبها لهم مثلا جو سي با، تقول لهم مثلا ما بغيتش مثلا شي اللي يكون عالي عليا عالي فوقاني، مثلا بغيت يكون شي اللي يكون لتحت ماشي الفوق، مثلا تقدر تقول لهم مثلا غنجي معطل في هاد الوقيته الفلانية، المهم اي ملاحظة تكتبها لهم هنا. من بعد كتختار هنايا مثلا الدولة ديالك، الرقم التليفون ديالك اللي غيوصلك فيه الكونفيرماسيون، وهذه هي المرحلة اللي بغيت نقول لكم. هنا كتحتاج لاكارت انترناسيونال، ما غيقطعوا عليك والو لا بيان لا جوج، غير باش يعرفوا بلي راك انت راك يعني باغي تريزيرفي بصح ماشي كتفلى. ماستر كارد كتهزلها، ولا الا عندك فيزا كدير فيزا، كدير النيميرو تاع لاكارت اللي تيكون القدام ديالها وكدير انت غادي تسالى ليك، صافي سي بون. الا كتبوا لك هنا الكريبتوغرام فيزيول، الكريبتوغرام فيزيول هو دوك ثلاث الارقام اللي تيكونوا في النور ديال لاكارت بونكير ديالك، كتدخلو هنايا. في هاد الحالة ما غاديش تطلبوه علينا، سي تخي بيان. صافي كدير فيناليزي لا ريزيرفاسيون وكيطلع لك كومكوا راك ريزيرفيتي. اذا من بعد ما كنديرو فيناليزي لا ريزيرفاسيون كيطلع لينا واحد البلاصه فين نقدروا نتيليشارجيو الفيشي ولا لا ريزيرفاسيون ديالنا في فورما بي دي اف وكنونجستريوه في البيرو. وها هي عندنا مثلا هذا مثال تاع ريزيرفاسيون كنت درت، داكوغ. هادي كتامبريميها وكديرها مع الريزيرفاسيون اللي درنا وكتزيد على الدوسي ديالك، دونك هادشي اللي كاين.
الوغ كيف ما شفتوا الريزرفاسيون تاع لوتيل ولا الهوستل سهله ماهله، حتى هي يعني في بضع خطوات ها نتايا حصلتي على الريزرفاسيون. وبهاد الطريقه هادي كتجنب تخلص ديك 700 درهم اللي كتعطيها لوكالة الاسفار اولا بعض يعني المكاتب اللي كيديروا هاد الخدمه بلاصتك، اللي ما كتعداش 5 دقائق من الوقت ديالك وانت درتيها بوحدك، وفرتي على راسك واحد المبلغ اللي تقدر دير بيه واحد لاكتيفيتي. مثلا ملي تمشي لبرا ان شاء الله تقدر تشري بيه بيي، تقدر تلقى بيي كدير داك الثمن اللي انت دير بيه ريزرفاسيون. ف كيف سمعتي تقدر تشري بيه بيي. وان شاء الله غادي تكون هذا هو الموضوع ديال الحلقه، يعني الحلقه الماجيه غادي نتكلم ان شاء الله على كيفاش تريزرفي يعني الطياره بشكل فعلي، يعني حجز حقيقي. أه فكاين اللي غادي يتساءل شنو الفرق ما بين الحجز اللي عاد درنا دروكا والحجز اللي غادي الفعلي الحقيقي. الفرق هو انه هذا الحجز اللي درنا دابا هي باش نشدو الفيزا. من بعد فاش كيعطيوك الفيزا كتبدل ديك الساعات، كتقلب على ارخص ثمن، كتقلب في الكومباني ديال ريان اير، في مثلا ما عرفتش شي شركه اخرى مثلا اورو وينكس ولا شي حاجه على حسب البلاصه اللي انت غادي ليها. فهذاك حاجز حقيقي كيتسمى. اما هذا حاجز يعني بحال قلنا مؤقت او شيء من هذا القبيل، ولكن مضمون. هو اللي كتقدر تدفع به في الفيزا في الخطره الاولانيه، حيت انت اول مره غادي تدفع الفيزا شكون ضمن لك انه غادي يعطيك القنصل الفيزا؟ دونك هو انت ما ضامنش، فما يمكنلكش تحجز يعني بشكل حقيقي. وحتى القنصليه كتقول لك المساله هذه، كتقول لك ما ديرش حجز حقيقي، دير فقط ريزرفاسيون بحال قلنا بري ريزرفاسيون يعني حجز اولي. اوكي، دونك نتمنى الحلقه تكون عجباتكم واستفدتوا منها ان شاء الله. في الحلقات الماجيين غادي يكونوا بزاف ديال الحوايج اللي غادي ينفعوا الناس اللي اول مره غادي بيحصلوا على الفيزا، وغادي نشرح يعني بزاف الامور اون ديتاي. يعني نتمنى ان شاء الله يسعفني الوقت باش انني ندرك هاد الحلقات بشكل اسرع في الايام القليله المقبله. وهذا ما كاين، وشكرا للمشاهده، و تشاو.